قبل ما تشوفوا الفيديو ما تنساوش الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس باش يوصلكم الجديد. السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا لي زامورتيسمون. غادي نشوفوا لا définition. Certaines immobilisations se déprécient de manière continue, certaine et réversible avec le temps, usure, obsolescence. بمعنى بعض لي زيموبيليزاسيون مثلا ماتيريال دو ترونسبور، ماتيريال انفورماتيك ايتترا كتنقص لا فالور ديالهم بطريقه يعني كونتيني، بطريقه مستمره. سيغتين يعني مؤكده، و irréversible يعني لا رجعة فيها، يعني من فوا كتنقص لا فالور ديالها فما يمكنش ترجع. هاد لا فالور هادي كتنقص مع الوقت افيك لو طون. هنايا الوقت كنقصدو به الاستعمال يعني لوزور، ولا الاوبسوليسونس يعني الاقدميه. اذا لي زامورتيسمون كونستات هاد لا بيرت دو فالور، هاد النقص في القيمه ديال واحد لا ماشين مثلا، ولا واحد لي موبيليزاسيون اون جينيرال كنسميوهم لي زامورتيسمون. اذا لامورتيسمون هي لا ريبارتيسيون دو لا فالور، كنقسموا لا فالور ديال واحد لاكتيف على لا دوغي بروبابل دوتيليزاسيون، يعني لا دوغي يعني الفتره ديال الاستعمال ديالو. فمثلا كيكون عندنا واحد لا ماشين كتكون عندها مثلا لا دوغي دوتيليزاسيون ديالها 5 سنين، اذا فديك لا فالور كنقسموها على 5 سنين. دونك l'amortissement il correspond à la perte de la valeur. دونك l'amortissement هي la perte فاش كتنقص لا فالور ديال ديك لي موبيليزاسيون، هادشي كنسميوه l'amortissement. هاد لا فالور كتكون irréversible يعني لا رجعة فيها en raison de temps الوقت، l'usure les changements de technologie. مثلا يقدر مثلا مع الوقت كيخرجوا دوطخ ماشين، يعني مع لا تكنولوجي ديك لا ماشين ما بقاتش صالحه، يعني خاصنا واحد لا ماشين اخرى. اذا فالقيمه ديال ديك لا ماشين كتنقص. هنا كنهضروا على اوبسوليسونس. كاينين دوطخ كوز اللي كينقصوا من لا فالور ديال ديك لي موبيليزاسيون. دابا غادي نشوفوا لو رول دو لامورتيسمون. لامورتيسمون الهدف ديالها هو ايطالي لو كو دون موبيليزاسيون سور بليزيور اكزرسيس. فمثلا كنشري واحد لي موبيليزاسيون لا دوغي دوتيليزاسيون ديالها ولا الاستعمال ديالها غادي نستعملوها على 5 سنين. اذا فهاديك التكلفه باش شرينا ديك لي موبيليزاسيون كنقسموها على لا دوغي دوتيليزاسيون ديالها. هذا هو لو رول الاول. لو رول الثاني هو de prélever sur le résultat des ressources dans le but de financer le renouvellement de l'investissement, donc un élément de l'autofinancement. مثلا فداك l'immobilisation une fois كتسالي la durée d'utilisation ديالها، فهاد الحالة يقدر نبيعوها، يعني كتشكل un moyen de financement، يعني مصدر تمويل ديال l'investissement de l'entreprise، يعني هنايا لوطو فينانسمون. بالنسبة لو رول الثالث فالامورتيسمون كتمكن لونتربريز باش دير دي زيكونومي دامبو. l'amortissement est constaté dans les charges. فالامورتيسمون هي c'est une charge، هي واحد لا شارج كالكولي، ماشي شي حاجه صرفناها ولكن غير تيوريك، يعني حسبناها ديك لا شارج. فكتنقص لينا الضريبه اللي كنخلصوا في الاخر العام. بمعنى فاش كنبغيو نحسبوا لو ريزولطا دو ليكزارسيس فكناخذوا لي برودوي موان لي شارج، وإلا كانوا لي شارج كتر
وقلنا بلي لي زامورتيسمون كاينين في لي شارج. ففي هاد الحالة لو ريزولتا كيكون قليل، يعني لو ريزولتا دو ليكزيرسيس. وفاش كيكون لو ريزولتا قليل، اذا لونتربريز غادي تخفض من الضريبة اللي غادي تخلص في العام. دابا غادي ندوزو لي زيموبيليزاسيون نون امورتيسابل. كاينين دي زيموبيليزاسيون امورتيسابل وكاينين نون امورتيسابل، يعني القيمة ديالهم ما كتهبطش، يعني ne se déprécie pas avec le temps. مثلا le fonds commercial, les terrains, les immobilisations financières، فهادو ما كتهبطش القيمة ديالهم مع الوقت. دونك التتمة ديال هاد لو كور في فيديو جاي ان شاء الله.